عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. فضل الإله. الأضحية هي الذبيحة التي يتقرب بها الإنسان إلى الله في عيد الأضحى والأيام الثلاثة بعده، وهي من أفضل العبادات، لأن الله سبحانه وتعالى قرنها في كتابه بالصلاة، فقال جل وعلا: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وضحى النبي صلى الله عليه وسلم بأضحيتين، إحداهما عنه وعن أهل بيته، والثانية عن من آمن به من أمته، وحث الناس عليها صلوات الله وسلامه عليه ورغب فيها. وقد اختلف العلماء رحمهم الله هل الأضحية واجبة أو ليست بواجبة على قولين، فمنهم من قال إنها واجبة على كل قادر للأمر بها في كتاب الله عز وجل في قوله: فصل لربك وانحر، ولما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في من ذبح قبل الصلاة أن يذبح بعد الصلاة، وفيما روي عنه: من وجد ساعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. فلا ينبغي للإنسان أن يدع الأضحية ما دام قادرا عليها، بل يضحي بالواحدة عنه وعن أهل بيته. ولا يجزئ أن يشترك اثنان فأكثر اشتراك ملك في الأضحية الواحدة من الغنم ضأنها أو معزها. أما الاشتراك في البقرة أو في البعير فيجوز أن يشترك السبعة في واحدة، هذا باعتبار الاشتراك بالملك. وأما التشريك بالثواب فلا حرج أن يضحي الإنسان بالشاة عنه وعن أهل بيته وإن كانوا كثيرين، بل له أن يضحي عن نفسه وعن علماء الأمة الإسلامية وما أشبه ذلك من العدد الكثير الذي لا يحصيه إلا الله. قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان.